عم دور لك على مكان نسكنه لحالنا، تكون في حر، ما احكم في حدا ولا انحكم فيه من حدا. حر فيه من العصب والنسب والابن والاب. واحد ماسك البلد كلياتها من رقبتها، ما في قصة عنده ما لها حل، عجز يحل قصة صغيرة عندي. بيقدروا يغلطوا وما حدا بيقدر يحاسبهم على أخطائهم، لأنه أصلا ما بيتذكروا شو عملوا ولا عندهم مشاعر تجاه اللي عملوه، لا إحساس بالذنب ولا حزن ولا فرح. الإنسان بطبعه شغلة متوحش، وعلى قد ما الواسي بيحب القتل والدم اخترع القوانين. ولك القانون نحن اللي حطيناه، ولك يا بني آدم هذا انعمل مشاننا نحن. واللي بيغير القانون منظومة واختراق للمنظومة. حياتك مو ملكك ولا ملكي، هي أمانة وانت لازم تحافظي عليها. انت لا سورية ولا مغربية ولا فلسطينية، ما بدي حدا يتحكم فيني ويقلعني من بيتي، أو حدا يتحكم فيني ويرجعني على نفس البيت. انت واحد خاين. الوطن ممارسة يا استاذ، بتخلق فيه، بتعيش، بتمارسه مثل الحب، مثل الجنس. انت طرف، وهيدا اللي اسمه وطن طرف عم تعيش معه فيه. في وقت كنت قدامنا عم تتوجع على روعة، ما احترمنا وجعك وسخفناه، لأنه ما كنا بنعرف شو يعني حب. كنت فرشة لما راقوا إني صاحبي ممسحة يمسحوا فيكي وسخهم. أنا عم غار، أنا لا عم نام ولا عم باكل، حبك عم يدمرني دافيد، أنا عم بتدمر. أنتوا رح تحصلوا على بداية جديدة مقابل إنكم تجيبوا لي حدا مستغني عن ذاكرته وأقدر استخدمها. وين مخبيتي للبيبي؟ أنا هذا الحمل ما بصدق إنه من أبي. ماتوا؟ أنا روحاني ومؤمن، ما بعتقد في واحد في ذرة ذكاء إلا يكون روحاني ومؤمن. معين كان هربان من شي يا الياس. معين هو اللي تركنا وقال فخاري كسر بعضه، نحن عم ننهار يا نيبال. أنا ابن السينما، ممكن أكون فاجر، ممكن أكون حساس، أنا مجموعة تناقضات. لك ما في بروفات، ما في بروفات وإعادة، الحياة مرة واحدة بس منعيشها، وإذا عدناها رح نعيد نفس الأخطاء. ما بقى بدي أكون مثل البشر. مايا بتقدر تساعدنا نستحضر هي الطلقة. أنا عم بيع وعد، وعد بحياة أفضل. احنا وافقنا لأنك وعدتينا. بانتحار جماعي، برحيل، بعبور لوين؟ تجوزتك لرب الأرض فيك. ما بقى تفهم يا حمار إنه كل حلاوة الدنيا والثياب والسنيهات ما بقى تغطي ريحة عفنك اللي وصلت للسما. بتعرفي قديش صعب تكوني أنت فكرتي على الأمهات؟ أنت مثلي الأعلى؟ بدك تعتبر هذا العالم مثل القلعة المحاصرة. معين الخال ما بقى يهتم يرجع على الأرض، وصار بشرط ثاني. الأرض هي مكان مثالي للأحلام، البشر بهيك مكان بيقدروا يحولوا أي شيء بيصير معهم لمغامرة.